في وسط دوشة التقاليد والطقوس اللي بنشوفها حوالينا، ساعات بنسأل نفسنا: هو ده فعلاً اللي ربنا كان قصده عليه من البداية؟ هل الكنيسة مجرد مبنى وتاريخ، ولا هي حاجة تانية ضاعت مننا في النص؟ سؤال في محله جداً. كتاب مبادئ كنيسة العهد الجديد بيبدأ بمواجهة حقيقية، إن السلطة الوحيدة اللي بنحتكم إليها مش هي آراء البشر، لكن المكتوب. الكاتب بياخدنا لمستوى المحقق اللي بيفحص المخطوطة الأصلية عشان يكتشف إن كلمة كنيسة مش معناها منظمة رسمية، لكنها جماعة مدعوة للخروج من العالم لله. وده بينقلنا لنقطة منطقية جداً. لو السلطة للكتاب، يبقى لازم نفهم إن الكتاب ده مش مجرد نصوص قديمة، ده دستور حي. وزي ما بيقول الكتاب: كل الكتاب هو موحى به من الله، ونافع للتعليم والتوبيخ، للتقويم والتأديب الذي في البر. الفكرة هنا مش في التحريف المزعوم، لكن في إن النص نفسه بيحمي نفسه لما بنرجع للأصل اليوناني ونشوف دقة المصطلحات اللي استخدمها الرسل. طيب لو نزلنا من مستوى الفكر لمستوى أنا هعمل إيه النهاردة؟ الكتاب بيقدم منهج نمو وتلمذة واضح جداً. الموضوع بيبدأ بخطوة طاعة، وهي المعمودية، اللي بيوصفها الكتاب كأنها شهادة وفاة لحياتنا القديمة وشهادة ميلاد لحياة جديدة مع المسيح. زي الطفل اللي بيبدأ يمشي، محتاج لبن حقيقي عشان يكبر. والجميل إن الكاتب بيشرح إن النمو ده مش في عزلة. حتى لو كنت حاسس إنك لوحدك في طريقك، أنت جزء من جسد كبير. الكتاب بيعلمنا إن كل واحد فينا حجر حي ليه وظيفة وموهبة. يعني وجودك مش مجرد رقم، أنت ليك دور فعال في بناء الجماعة دي، والشركة دي هي اللي بتثبتك وقت الضغوط والعزلة. واللي بيطمن أكتر إن الهدف النهائي من كل التنظيم ده هو السجود، بس مش السجود اللي بنشوفه في الصور، لكن السجود بالروح والحق. الكتاب بيرسم صورة دافية جداً لله كآب. إحنا قدام آب طالب، ساجدين بيحبوه. ده الجزء اللي بيلمس الوجع اللي جوانا. كتير بنخاف من الرفض أو بنحس إننا مش كفاية، لكن الكتاب بيقول إن الكنيسة هي بيت ومساحة أمان وشفاء. الله بيقبلك بكل صراعاتك وقلقك الوجودي، وبيحول خوفك لسلام. هو الراعي الصالح اللي بيدور على الخروف الضال، مش عشان يوبخه، لكن عشان يشيله على أكتافه فرحان. وفي النهاية الكتاب بيفكرنا إن كل التعب والأسئلة والخطوات دي ليها نهاية سعيدة، وهي الرجاء. إننا مش تايهين في الكون، لكن لينا مكان محجوز في بيت الآب. زي ما الكتاب بيطمنا ويقول: تعالوا إلي يا جميع المتعبين والثقيل الأحمال وأنا أريحكم. الرحلة بدأت بسؤال عقلي، وعدت بتدريبات عملية، وانتهت بحضن أبوي بيشفي النفس. كتاب آرثر كلارك مش مجرد دراسة، ده دعوة إننا نرجع للجذور الصافية للإيمان. شكراً إنكم كنتوا معانا في حلقة النهاردة. نتقابل في رحلة جديدة في جذور، حيث نعود للأصل لنفهم الحاضر.